شو في، شو صاير؟ بحاول اكلمك ما بتردش ليه؟ وهيك بتزتي حالك قدام السيارة مشان يصير لك شيء؟ مش مهم، عايزاك ترد. شو بك؟ امشي اطلعي على البيت يلا. بس اتفضل. انت عارف انا مستنيه دي عشان اقول لك الكلام اللي انا عايزه اقوله؟ شو طولي بالك؟ انا عايزه اقول الكلام ده بقالي كتير وعايزه اقوله دلوقتي. شمس طولي بالك، ما عم بفهم عليك. مش هطول. لحظة شوي، خليني اجيب لك كاسة كاسة. انا اللي كتبت لك الورقة. اي ورقة؟ الورقة اللي قلت لك فيها اني بحبك. أنا اللي كتبتها مش ماما. شو ما فهمت عليك؟ أنا اللي حبيتك مش هي. بحبك وممكن أقولها قدام الناس كلها. بحبك بحبك بحبك. بس بس شمس، شمس تعي معي. مش راجعة البيت، مش راجعة. لك مشان الله شو هالجنان؟ أنا مش مجنونة، أنا جيت هنا برجليا ومش همشي. أنا مش صغيرة، أنا بعرف أحب، هي ما بتعرفش تحب، لكن أنا عارفة إزاي هساعدك. ترجاكي بكفي.